احكي لي المهارات اللي تعرفين تسويها. شنو تعرفين مهاراتك؟ يعني شنو عندك مهارات تعرفي لها؟ يعني شو تعرفين تسوين مهارات؟ زين، هاي اول مهارة، تعرفين تخلين حمراء. بعد شو تعرفين بعد تسوين؟ تعيط. زين، احب البنية الصريحة. بعد شو تعرفين تسوين غير العياط؟ تعصب. زين، تسوين الله اكبر، تعرفين؟ بابا. عفيه. اب اب. اي عيب عيب، ضمي ضمي ضمي، عيب. خذ لي. بست. بست. بست بست بست. باعي.